فينا الخوت كي دايرين؟ لاباس بخير؟ اش كتعاودوا؟ جيناكم في فيديو جديد اليوم نهار السبت، غنمشيو للسوق ديال درب غلف. القضية اليوم اخوت غنمشي شوية، كانت الشتا، ونمشيو نضرب لكم تما واحد الجولة في السوق ديال درب غلف، ناخذ واحد الكاميرا جديدة نخليوها لكم اخوت مفاجاة. اش من كاميرا غناخذو؟ شي حاجة qualité ديالها هربانه وبثمن مزيان، يعني غناخذوها قديمة ماشي جديدة الخوت. ونتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش واحد like subscribe. يلا بقاو معنا. فينا الخوت كي دايرين؟ لاباس بخير. كما شفتوا في الفيديو مشينا الصباح شرينا كاميرا، دابا غنوريها لكم تعرفوا على هاد الكاميرا اللي شرينا، شي حاجة اللي ناضيه الخوت، ال qualité ديالها واعرة بزاف. نقولوا بسم الله ونحلو. اول حاجة كيجي معاها هذا ال support ديالها، ثاني حاجة كيجي ال batterie ديالها، ثالث حاجة كتجي هاد ال sac صويك صغيرة فين كدار الكاميرا، رابع حاجة ديال الكاميرا ديالنا GoPro 12 Black. خديتها الخوت قديمة ماشي جديدة، ولكن ال qualité ديالها واعرة الخوت، في التصاور، في الفيديو، في ال time lapse، في التصوير الليلي. حنا دابا نشعلو نوريها لكم. بسم الله نديرو لها ال batterie ديالها. دابا حنا شعلناها، غنوريكم المميزات ديال الكاميرا باش كتمتاز وعلاش احسن اختيار هو GoPro 12. هي قبل الاخرى، يعني اللي قبلها دابا، اللي خرجت دابا الاخرى خرجت دابا شي 4 شهور 13، يعني احسن اختيار غتاخد هي GoPro 12. وخا مستعملة ماشي مشكل، لان كتعطيك افضل اداء الخوت، والله الاداء ديالها خرافي. المهم كما كتشوفوا الفيديو ديالها ديال التصوير، ال setting ديالها هو هذا باش مزيانه 16:9. الفيديوهات ديال اليوتيوب 9:16، فيديوهات ديال انستغرام، تيك توك، يعني اي حاجة بغيتي يعني تصاور الفيديوهات ديالهم 4:3. تا هما فيديوهات ديال الفيسبوك، و 8:7. الا درتي 8:7 كيعطيك الاطار كبير بزاف، يعني ديك الساعة كتصور بفيديو ومن بعد كتعدل ديك الساعة اللي بغيتي، تقدر ديرو على شكل الانستغرام، على شكل تيك توك، على شكل اليوتيوب، انت كيبقى لك الاختيار. وال qualité ديالها هي هادي، ديال ال qualité ديالها الخوت 4K 5K 30/60/120/240. وبس زوينة هاد الكاميرا ما فيهاش هذا ال super view، هذا ال super view، هنا ال wide، هنا ال linear تاع هذا، ولكن باش زايدة هادي زايدة بهادي hyper view، يعني زايدة يعني في التصوير، يعني في كيبان لك داكشي الاطار كامل. بحال دابا هنا هادشي هنايا يقدر يبان لك كامل، ماشي بحال ال super view. ال hyper view زايد على ال super view كما كتشوفوا في الفيديو، زيد عليه بزاف. وباش مزيانه هاد الكاميرا كاينه هنايا عندك الشاشة هنايا اللور، كاينه هنا الشاشة تقدر يعني تشوف راسك كتصور فلوغات ولا فهمتي، تصور الفلوغات ديالك كتبان هنايا نتايا، وفي نفس الوقت راه يمكن لك تطفيها، كتطفيها من هنا صافي وكتخرج وكتبقى مطفيه بحال هكا. وفي نفس الوقت لو بغيتي تشعلها كتشعلها، كدير لها هكا، تورك على هادي، تورك على هادي، تعزل اللي بغيتي هنايا صافي وكتشعل بحال هكا. صافي، وكتشعل بحال هكا. دابا راه شاعله دابا بحال الخوت. دابا مثلا ما عندكمش المايك يعني باش يعني تصور فيديوهات باش ما يبقاش يتسمع الصوت، هاد ال GoPro 12 دايرين فيها واحد اللعيبة اللي زوينة اللي خطيرة بزاف، كتنزل بحال هكا الشاشة وكتورك على هادي، كتكليكي على هادي، وخاصك ضروري يكون عندك ليزيات، كتحل ليزيات ديالك هكا، كتجبد ليزيات هاد ليزيات هادو تقدر تكونيكطيهم مع الكاميرا. ها هما دابا طلعوا ليزيات ديالنا في الكاميرا، ها هما دابا، ها هما خدموا صافي، ها هما دابا خدموا ليزيات ديالنا. يمكن لك دير ليزيات ديالك في الودن ديالك، صافي، وكتخرج كتدخل لبلاصه الفيديو وكتبدا تسجل. يعني ها هما هادو هما ليزيات، هما هادو طالعين هنايا في بلاصة الميكرو، كدير ليزيات وكتبدا تسجل، وكي يعني كي الصوت ديالك كيخرج مفلتري، وهذا، وحتى في الزنقة ما كيتسمع لا صداع لا والو، بحال المايك، يعني الضوء ديالهم بحال المايك كيكونوا. يعني في بلاصة ما تمشي تشري مايك ولا هذا، غدير ليزيات ديالك غتبرونشيهم مع الكاميرا صافي، غتبدا تسجل بهم. يعني فكرة زوينة ديال الخوت، يعني اللي عنده GoPro 12 يجرب هاد اللعيبة في ليزيات ديالو، ولكن كنظن ليزيات ما خصهمش يكونوا بعاد، يعني ماشي تبعد واحد 10 متر ولا 20 متر، يعني ديما يعني ليزيات يبقاو في ودنيك وتبقى حدا الكاميرا. دابا الخوت غنقول لكم الثمن ديالها بشحال خديتها. يعني خديتها بثمن هوته، يعني هي جديدة دايرة 3300 3200 على حساب انت وعد من تلقاها. يعني الا بغيتي تاخذها اصلا قديمة خاصك تشوف النقاوه، يعني واش نقية ماشي نقية، يعني تشوف عاد من غتاخذها، حيت تقدر تاخذها وما تكونش original ولا فهمتي تصيد، ضروري تاخذها وتكونيكطيها مع l'application ديالها ودير لها ال mise à jour، وديك الساعة صافي يعني شفتي الامور ديالها مزيانه، دارت لك ال mise à jour تكونيكطات مع l'application ديالها اللي سميتها Quik، صافي كتوكل على الله وكتاخذها. الثمن ديالها خديتها ب 2100 درهم، يعني ثمن مزيان 2100 درهم، يعني بالنسبة لي انا ثمن مزيان. خديتها بهذا ال sac هذا ديالها، خديتها بهاد اللعيبة هذه support صغيرة. لا عندك شي trépied، عندك trépied كتلصقو هنايا وكتلصق الكاميرا هنايا. دابا الكاميرا باش مزيانه هذه، دايرين لك هاد اللعيبات هادو من التحت بحال هكا، كتنزلهم صافي وكتخشي فيها هنايا، كتخشيهم هنايا، كتخشي هاد اللعيبة هنايا صافي، وكدير ال trépied ديالك هنا وكتبدا تصور فلوغات. يعني الثمن ديال 2100 درهم بان لي انا ثمن مزيان، وكنتمنى الخوت يعني عندكم تقولبوا، يعني بغيتي تشري يعني تتاكد عاد شري. دابا غنمشيو نجربوا لكم ال qualité ديالها، نوريكم يعني ال qualité ديالها كي دايرة، نصوروا بها فيديوهات، نصوروا بها تصاور، ونديروا بها حتى time lapse. المهم الخوت دابا غنمشيو نصوروا، نوريكم ال qualité ديال الفيديو ديالها كيفاش داير. يعني غنصوروا بال 4K وال 5K، ونوريكم يعني الفيديو، نوريكم التصاور ديالها كي دايرين، نوريكم ال time lapse، وديك الساعة نتوما حكموا قولوا لي واش الثمن ديالها مزيان ولا ماشي مزيان. ونتمنى الخوت الفيديو عجبكم. كما كتشوفوا الخوت دابا حنا طلعنا للسطح، غنجربوها لكم، نوريكم ال qualité ديالها كي دايرة، يعني بقاو معنا الخوت. المهم الخوت دابا حنا غنصوروا بال 4K على 30 اطار في الثانية، ونوريكم ال qualité ديال الفيديو ديال 4K كيفاش داير، ومن بعد غنصوروا بال 5K على 30 اطار في الثانية، ونقول لكم ال qualité ديال 4K وال 5K، ومن بعد غنصور لكم يعني التصاور ديالها كيفاش دايرين وال time lapse. يعني بقاو معنا الخوت. دابا غندوزو للكاميرا هي اللي غنبداو نصوروا بها. دابا غنحيدو التليفون وغنصوروا دابا بالكاميرا. كما كتشوفوا الخوت هذا الفيديو هذا مصور بال 4K على 30 اطار في الثانية، ال hyper view باش نصور هذا الفيديو. هاد الفيديو الخوت مصور بال 5K على 30 اطار في الثانية، ال hyper view باش مصور هاد الفيديو. كما كتشوفوا الخوت هذا هو ال time lapse ديالها ديال الكاميرا، ال qualité ديالو زوين. كما كتشوفوا التصويرات هادو مصورين بالكاميرا نيت، الدقة ديالهم 23 ميجا بيكسل كنظن، يعني لا باس بها. المهم الخوت هاد الفيديو هذا مسجل بلا ليزيات، هاد ليزيات هادو يعني غتسمعوا الصوت فيه شوية ديال الصداع. مصور بالكاميرا الخوت هاد الفيديو دابا، من بعد غنديروا ليزيات غنبرونشيهم مع الكاميرا وغتشوفوا الصوت ديالهم واش تفيلترا ولا لا. كما غتشوفوا الخوت دابا الصوت ديالهم كيفاش جاكم، درت ليزيات بجوجهم درتهم هنايا وهنايا، وشوفوا الصوت واش تفيلترا ولا لا، واش غتسمعوا الصوت ديالي ولا لا. حنا دابا غنضربوا لكم الدورة هنايا وسمعوا الصوت واش مفيلتري ولا لا. واش كاين صداع ولا ما كاينش صداع. كما لاحظتوا الخوت كاين فرق ما بين الاول وما بين الثاني. الاول الصوت كان كيبان كيتسمع مخرشش، دابا من درت ليزيات الصوت الخوت ولا مفيلتري، ما بقى كاع كيتسمع الصوت، هذاك الصداع ما بقى كاع كيتسمع، ولا كيتسمع غير الصوت ديالي انا. وهاد اللعيبة هادي زوينة هادي ديال تبرونشي ليزيات مع الكاميرا وكيخلي الصوت ديالك مفيلتري. وكنتمنى الخوت الفيديو عجبكم، ما تنساوش واحد like subscribe الخوت اللي خاصو شي معلومة ولا شي حاجة يخليها ليا في ال commentaire، تهلاو ليا في راسكم. المهم الخوت ديال الكاميرا اللي شرينا، كنتمنى الخوت الفيديو عجبكم، تهلاو ليا في راسكم الخوت. خويا قاعد البركة. كاينه 150 كيلو 250. غير كندور. قصرية هذه قولات. يدير لهم سميتو الكراس. الكراس صرت ميساج الدري.